لا تتقمص شخصية غيرك ولا تذب في الآخرين، إن هذا هو العذاب الأليم. وكثير هم الذين ينسون أنفسهم وأصواتهم وحركاتهم وكلامهم ومواهبهم وظروفهم لينصهروا في شخصيات الآخرين. فإذا التكلف والاحتراق والإعدام للكيان والذات من آدم إلى آخر الخليقة لم يتفق اثنان في صورة واحدة، فلماذا يتفقون في المواهب والأخلاق؟ أنت شيء آخر، لم يسبق لك في التاريخ مثيل، ولن يأتي مثلك في الدنيا شبيه. أنت مختلف تماماً عن زيد وعمر، فلا تحشر نفسك في سرداب التقليد والمحاكاة والذوبان. انطلق على هيئتك وسجيتك، قد علم كل أناس مشربهم، ولكل وجهة هو موليها، فاستبقوا الخيرات. عش كما خلقت، لا تغير صوتك، لا تبدل نبرتك، لا تخالف مشيتك. هذب نفسك بالوحي، ولكن لا تلغي وجودك وتقتل استقلالك. أنت لك طعم خاص ولون خاص، ونريدك أنت بلونك هذا وطعمك هذا، لأنك خلقت هكذا وعرفناك هكذا. لا يكن أحدكم إمعة. إن الناس في طبائعهم أشبه بعالم الأشجار، حلو وحامض وطويل وقصير، وهكذا فليكونوا.